جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. الحمد لله الله سبحانه وتعالى سفقاد هنا إنه زاري زيه تقنيتان لما تكاوس بكتنال، هذا من فضل ربي. يهدي الله سبحانه وتعالى برفاتنا فضلنا علينا أن نحمده ونشكره، وأسأل الله عز وجل أن يوفقني وإياكم لما فيه سعادة الدارين، إنه نعم المولى ونعم النصير. زاري أنينم እናንተንም ማውሳትና ማስታወስ እንፈልገው ነው ያላህና የመልእክተኛውን መመሪያ ማክበር ወይም የተፈጠርንበትን ዓላማ መተዋወስ ሁልጊዜ ወሳኝና አስፈላጊ ነው። እንደምታውቁት አህለ ሱና ወል ጀማዓ ካላቸው ትክክለኛ በኢማን ላይ ካላቸው መውቀት አንዱ ኢማን እንደሚጨምርና እንደሚቀንስ ነው። ኢማን ይጨምራል፣ ኢማን ይቀንሳል። የኢማን የመድከሙና የመጠንከሩ ወይም የመጨመሩና የመቀነሱ ጉዳይ ሁሉም ሰው ህይወት ላይ ያልፋል። ዓሊሙም ጃሂሉም ትንሹም ትልቁም ወንዱም ሴቷም ሁሉም ይገጥማቸው። አደጋው መቀነሱ ብቻ አይደለም፣ ቀንሶ በዛው መቅረቱ ወይም እየቀነሰ እየጠፋ ጭራሽ መምጣቱ ነው የሚያሳዝነው። ስለዚህ መተዋወስ በተለያየ አይነት መልኩ ኢማንን የሚጨምር ተቅዋን የሚጨምር ኢማናችን ላይ እንድንጠነክርና እንድንበረታ የሚያደርግ እኔ አልዘናጋም፣ እኔ ትናንት እንደነበርኩት ጠንካራ ጥንካሬ ላይ ነው ያለሁት ብሎ ራስን ማታለል ሞኝነት ነው ሐቂቃ። ስለዚህም የዛሬ ርዕሳችን የሚሆነው አልገፍለቱል ሙህሊካ የሚል ይሆናል። አጥፊው መዘናጋት፣ የሚያጠፋው ራስን መርሳት፣ ለአደጋ የሚዳርገው ሁሉን ነገር መተው፣ አኺራን ዘንግቶ ማንነትን ዘንግቶ ለጥፋት ራስን መስረቅ። يقول الله تعالى اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون ሰዎች የመመርመሪያ ጊዜያቸው ቀረበ ደረሰ ይላል። ግን የሚያሳዝነው وهم في غفلة እነሱ ችላ በማለትና በመዘናጋት ላይ ይገኛሉ። ዝንጎች ሆነው ችላ ባዮች ሆነው ነገር ግን መመርመሪያ ወቅትና ሰዓታቸው ደረሰባቸው ይላል። غفلة ብቻ ሳይሆን ኢዕራድም አለ። وهم معرضون ችላ ብለው ነገሩን ሁሉ ረስተውና ዘንግተው ሒሳብ የቀረበባቸው حالቸው ግን ተጨባጫቸው ይሄን ይመስላል የሰው ልጅ። والذي يتأمل أحوال الناس في هذا الزمن አሁን ባለንበት ወቅት አሁን ባለንበት ጊዜ የአብዛኛውን ሰው አህዋል ስንመለከትና ስናስተውል ወይም የተመለከተና ያስተዋለ ሰው يرى تطابق الآية تماما مع واقع كثير منهم። ይህ የቁርአን አያ ከብዙ ነባራዊ የሰው ልጆች ተጨባጭ ህይወት ጋር ገጥሞ ያገኘዋል። ቁርአንን አንስቶ አንብቦ አስተውሎ ከተጨባጩ ጋር ሲያቆራኘውና ሲያመሳክረው ማንኛውም ሰው የተወሰነ እውቀት ያለው የተወሰነ ስለ ቁርአን ስለ ሐዲስ የሰማ ወይም ይሄኛውን አያ የሰማ ማንኛውም ሰው ይህ ተጨባጭ በጉልህ ይስተዋላል፣ ይታየዋል። وذلك ይህ ከምን አንጻር ነው ከተባለ من خلال ما يرى من كثرة إعراضهم أو ما يرى من كثرة إعراضهم عن منهج الله وغفلتهم عن الآخرة وعما خلقوا من أجله ይሄኛውን ደግሞ የአላህን ፈለግ የአላህን መንገድ ችላ ብሎ ያያቸዋል። እንደዚሁም ደግሞ አኺራን ዘንግተው ያያቸዋል። የተፈጠሩበትን ዓላማ ዘንግተው አብዛኛው ሰዎችን ሲመለከት ይህ ቁርአን አያ ከተጨባጩ ጋር ገጥሞ ያገኘዋል። وكأنهم لم يخلقوا للعبادة ሰው ዛሬ አኺራ ረስቶ አላህን ዐዘ ወጀል ዘንግቶ በተወሰነ የህይወት ክፍል ላይ በተለይ ምንድነው የሚመስለው
لذيه لعبادة يتفتر اسكمي مثل درس وإنما خلقوا للدنيا وشهواتها لدنيانا لدنيا سميت لماركات لما استاجد يتفتروا يمسكال لنا فإنهم إن فكروا ففي الدنيا أكثر الدنيا لو كاسبنا كتجنكم تنك تدب بلوال من نكاه من درس الدس لو سل الدنيا لم يعرف وإن أحبوا فللدنيا عندنا نسوا كوددوا لدنيا سل لم يودوا وإن عملوا فللدنيا كسرهم دقموا هنا سرات أكاني هنا سرتوا كابنياتهم الله يزل الله سكر عبدالله لدنيا هنا كابنياتهم فيها يتخاصمون لدنيا بالداي ستقدق تستولانا ومن أجلها يتقاتلون لدنيا سبال جلالو وبسببها يتهاونون أو يتركون كثيرا من أوامر ربهم عليك تسلوا فرد بيتي قومالو سنتنا كرا يتايال يكماما لزرامسان بسببهم يا الله جل وجل لدنيا سبال يا الله تزاسي تاسال الرسال حتى أن بعضهم مستعد أن يترك الصلاة أو يؤخرها عن وقتها حتى أن تنقص التاي صلاتنا زقيتون لسجد اندزيون صلاة لتوزب الجنوب لمن بدأ يمسنات سهل على ذكر الله اللي يستوس ويسلم آخرا اللي يستوس وإن آخرا بيت لقنبا وإن زكاة لسد صدق على ذلك بل كم لسرى يمسنها يا عبد الله لا من أجل اجتماع عمل نسي يسرى بدأ يسبسبات لألا تبلو أو من أجل مباراة وإن يجر قاس بكمي على سنة بالا أو موعد مهم ونحو ذلك أساسابية بزنس كتروس لألو يتوال صلاة لتو اليوم ويتو لسجد بتعم زبجوهن وتاقن يوالا كل شيء في حياتهم له مكان أم ياسازنوا النامي قرمم بها نفسه سبحان الله ينزل الاستقام أنبارنوا على النوم الله المستعان كلهم نقر موتال لكلهم نقر موتال للوظيفة مكان لسرى موتال له للرياضة مكان لسبورت دقيق زينا وقتها له للتجارة مكان لا نجزينا بروجرام بتكل وقتها له للرحلات مكان لشر جزينا بوتها ساعتها له للأفلام والمسلسلات والأغاني مكان فيلم لما يسموتها بذي ساعتها له عندهم من دندي رطوبة بذي قبل بيت يهون فيلم داعملته يهون مسلسل داعملته الله عز وجل عندنا دولة زفن بوتها له للنوم مكان لا ينقلكم جزينا بوتالو للأكل والشرب مكان لمقدم لمتقدم بوتالو كل شيء له مكان إلا القرآن وأوامر الدين كلهم يتكفل بوتالو قمة الستوان ساعتو كان لك الجنان نقال بتام الربشال البساجال بيتسبب ما يلقوتم مستو بيجزيو تكتكتالج لجوجو بزي تكتكتال كلهم سلام نفسال أما للقرآن جزي الله التمتنين بذي نبركوي أما لأوامر الدين كذلك بذي لن ما التمتنين منه تجد الواحد منهم ما عقله وأذكاه في أمور الدنيا عندكتهم بالدنيا قدام اندسوا بسال اندسوا كالطعفة اندسوا وند الناجدنا بتير اللون الثاني للون تاقيا لكن تجد الواحد منهم لكن هذا العاقل المسكين لم يستفد من عقله فيما ينفعه في أخرى ይህን يوم ያሳዝነው عقل አለው ምትለው በሳል ነው በጣም ጀት ነው በጣም ስኬት ነው ብለህ የምታስበው ሰው ሱብሃንአላህ በአኺራ ጉዳይ ላይ በሚጠቅመው ጉዳይ ላይ ግን ምስኪን ሆኖ ታገኘዋለህ ሱብሃንአላህ ولم يقده عقله إلى أبسط أمر وهو طريق الهداية والاستقامة على دين الله الذي فيه سعادته في الدنيا والآخرة الدنيا والآخرة ونتنيا دستامنا بالنبت ونتنيا الكاتامنا بالنبت ونتنيا أرف ወደሚያገኝበት ነገር አይምሮ ሊመራው አልቻለም በጣም ቀላል በጣም ወሳኝ የሆኑ ነገሮችን ማለት ነው በጣም ቀላል የሆነ وهذا هو والله غاية الحرمان والله እንደዚህ የተፈተነ ሰው በዱንያ ውስጥ ያለ የተነፈገ ማለት የከሰረ ሰው ማለት ይህ ነው قال الله يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة غافلون የዱንያን ብልህይወት ያውቃሉ አኗኗር ዘዴ ያክላቸው የለም ይላል አላህ
እንዴት ቴክኖሎጂ ማጥቃት እንዳለባቸው እንዴት አንተን መቆጣጠር እንዳለባቸው መሳሪያዎችን አምርተው እንዴት መጠቀም እንዳለባቸው በምን አይነት መልኩ መሸጥ እንዳለባቸው በየጊዜው እንዴት ማሻሻል እንዳለባቸው ያውቃሉ አለ ነገር ግን አኺራን ዘንግተዋል والله አፍሩ ይህ ካፍሮች ላይ ነበረ ነገር ግን የሚያሳዝነው ሙስሊሙ ዋቂዕ ውስጥ እንደዚህ አይነት ነገር መገኘቱ እጅግ የሚያሳዝን ሆኖ ታገኘዋለህ من يرى أحوالهم وما هم عليه من شدة جرأتهم على ارتكاب المعاصي وتهاونهم بها እንደው የእነዚህን አይነት ሰዎች አህዋል የሚያስተውልና የሚቃኝሰው ወንጀልን በመስራት ረገድ ሲዳፈሩ በቀላል ያላቸውን ድፍረት ስትመለከትና ወንጀል በመስራታቸው ምንም እንደማይሰማቸው ስታስተውል يقول إن هؤلاء إما أنهم لم يصدقوا بالنار أو أن النار قد خلقت لغيرهم من تحصل الله يا عبد الله إن تستوي الله يمرسته قم بلا ستاي كولت تنبي مسكهات جرانو የሚገባ እነዚህ ሻት አለ ብለው አያስቡም ማለት ነው እንዴ ወይንም ደግሞ እሳት ለኔ ኢላ ፍጡር የተፈጠረ ይመስላችኋል ለምንኑ ዱንያ ላይ በቃ አልፈሃል አንተ ምንም ነገር የለብህም لا حساب ولا عذاب جنة الخلد ትኖራለህ ብሎ ማተም ተመቶለት ይሆን ያስብልሃል يا سبحان الله نسوا الحساب والعقاب ብዙዎቹ መመርመርን መቀጣትን ረስተው ታገኛለህ وتعاملوا عما أمامهم من أهوال وصعاب بقام كباد أستجاري أستناقي كان ممتعة الرسو ينزلجوا عند لا يزنونوا لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون إلى الله بل منهم لهم إلى الله عز وجل النسو بسكارات سوست يواللالو يواتتالو الله دانو نقروا انشغلوا براحة أبدانهم سونتاتهم زنا لما صارت بتعم بيزيهونو وسعادتهم في الدنيا الفانية الدنيا تفيهن الدنيا فتيبهن الدنيا لنرحات سيرقوا بيزيهونو تايلا وأهملوا سعادتها وراحتها في الآخرة الباقية زلالتي هنا يا آخرة وتس يمتنورون زلال ماوي دستا بقي رسوا زلقوا يا سبحان الله يقول الشاعر يا متعب الجسم كم تسعى لراحته أتعبت جسمك فيما فيه خسران أقبل على الروح واستكمل فضائلها فأنت بالروح لا بالجسم إنسان يا متعب الجسم أكانهن يمتى لكمو بما يربى بما يتقن نجر أكانهن لما قررت يمتى لكمو سويه هوي أتعبت جسمك فيما فيه خسران يمياسنو أكانهن متى لكمو كسارا لبت بهنا قداي عينه أقبل على الروح وده روح احتملت يا عبد الله واستكمل فضائلها زنوان كبران أموال لا تستي ما من نطعن أشاش اللوطان فأنت بالروح أنت بمنفسه أنت ما من نته بمنفسه بأمنته انتي لا بالجسم إنسان سونته بمعننته إلا كان بوسته بعلو منفس بوسته بعلو من التارينجي بس إذا بعد انته بقوده أيضا لما مننته سونته من لك ولاد ما أحرصهم على أموالهم وما أحرصهم على وظائفهم يقول جنزب يالله بقوتاتهم من أنيا يلاتنوا لجنزب يالله بقوت سراتهم لا يالله في اللابوتنا من يوم بقوت بدعان يلاتنا يتنكرنوا وما أحرصهم على صحتهم بقين النتاتهم لا من جنزيو تلك بقوتنا تلك طبك على الله لكن أمور دينهم والتفقه فيها وتطبيقها والتقيد بها فهي آخر ما يفكرون فيه إن فكروا يدنيا قدائس دين الممار دين المجنزب يتجنزبتنا يوقفون تدبارا يما قدائنا بقرآن الله بحديث من مريم القدم يمينوا قدائنا عنده كاسبوا بس بتأرشانوا يا كلون ነገር ከተረሱ በኋላ የሰሩትን እንደልባቸው ተሰሩ በኋላ መጨረሻ ላይ ይቆይሉ እንደው ትንሽ ይሻላል የሚባለው እንግዲህ ያስባል أوقاتهم ضائعة بلا فائدة ጊዜያቸው በከንቱ ነው የሚባክነው ካለ ምንም ጥቅም بل إن أغلبها قد تضيع في المحرمات እንደው ካለ ጥቅም ብቻ አይደለም እንደውም አብዛኛው በመሐረማት ላይ ነው የሚያልፈው وإضاعة الواجبات واجب هنا النجر لا بمالتهم يلفون يبحثون بزعمهم عن الراحة والسعادة عند النزي سوى عبابات دستنا ورفتنا يفلقون وهم بعملهم هذا لن يجدوا إلا الشقاء والتعاسة
በዚህ ስራና ተግባራቸው والله እድለቢስነትንና ንፉግነትን እንጂ ሌላ አያገኙ ትናንትና የነበርንበትን ህይወት እናስብ ሁላችንም ቆም ብለን ዛሬ እናስብ የትናንት ደስታችንና የዛሬ ደስታችን አንድ ነውን የትናንት ረፍታችንና የዛሬ ረፍታችን አንድ ነውን ላ ዱንያ ሲቀመር ሀሙ ይጨምራል ዱንያ ሲቀመር ገሙ ይጨምራል መሻግሉ ይጨምራል ረፍት እናገኛለን ብለን እናስባለን መልሶ ያ ጉዳይ ረፍት ያጣጠናል ሱብሃንአላህ በአንድ በኩል 5 ደቂቃ አርፈናል እንላለን ከ10 ደቂቃ በኋላ ሌላ ጭንቀት ይመጣል شعروا بذلك أم لم يشعروا الجلبي ساترين دم الدنيا اندالكونوا بياكم باياكم الجلبي سكنوال لقوله تعالى مثل ثم الله تدلواننا في كتاب العزيز ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى ينين من مريات الله يعلم عباد الله عز وجل ينين من مريات الله يعلم في من النوم قرآن الحديث من مارنا يفلق بروج الله يعلم من ما نتنو ومن أعرض عن ذكري يمينو يا الله من مريات سمات النشيا بالدون عندي تنوقات أو قوت يا بقى بتكبار لا رمسات الله يعلم يا الله من مريات انتو أو قوت يا بقى بمتكبر لا يمنات كالشانة حرام عند حرام الناس حلال عند حلال الناس واجب عند واجب الناس سنة عند سنة الناس يا الله عز وجل من مريات تلو مكبر كالشانة يا الله من مريات الله بلوان ومن أعرض عن ذكري يرين مصطى وشات الله ياله جربا يسدنا الفلقم ياله فإن له معيشة ضنكا أباب هيوت أنور والله أباب هيوت ينورات على الله تنك ضد يالون هيوت ينورات كويك يتدسته يساقه يوصله يكلا بمسنه وستقن يالو تنكت لا تسأل لتأيك أتكن ونحشره يوم القيامة أعمى دنيا لا يبتسال الله دنيا لا تتبو يالفل يوم القيامة نجمو أين سنبره يتسال إلى الله نسأل الله السلامة والنجاة حتى أصبح حال الكثيرين من هؤلاء إن زين السويت تعبدان يوتوب على من تقيتان كما قال الشاعر نهارك يا مغرور سهو وغفلة وليلك نوم والردى لك لازم وشغلك فيما سوى تركه غبة كذلك في الدنيا تعيش البهائم يقدموا أبتكار يمجنوا ملك أنت يتشنك الفوسوي هوي أنهن دمازلم الزناقات بقاوتها تسلفها ولا اسم بله انت مشتون بانكر في النابة والكتا تسلفها له أنت بما يربع نقر راسهن بذي تعرق الله توتر الله كذلك في الدنيا تعيش البهائم أنت سوى الجنب دنيا للدين منون يبلالو يتطالو يتداتالو يزنانالو يتنيالو آخرات من تيموتالو ጊዜያቸው ሲደርስ ይችላል የሚሰናበታሉ አንተና እንስሳ በምን ተለየ ታዲያ እያለ ነው ولقد مات عند الكثير من هؤلاء الشعور بالذنب በዚህነት ሰዎች አብዛኞቹ የወንጀል ስሜት ውስጣቸው ሞቶ ታገኘዋለህ ነሰላህ ሰላም ومات عندهم الشعور بالتقصير ትንሽ አጎደልኩኝ አላሟላሁ ነገር አለ ብሎ የሚለው ስሜት እሱ ጋር ሞቶ ታገኘዋለህ حتى ظن الكثير منهم أنه على خير عظيم إن كان وجل لهون يميسروا سراء إن كان هلينا وليوكسوا وستولي وكسوا يكرنا تلك جبد النبي سراء درقوا الحوالي بل ربما لم يرد على خاطره أنه مقصر في أمور دينه لو كانت هاتك أنت جلات لا يندو مت ولا يورسنا لدينه إبجاي لا بزو تقصير عليه فبمجرد قيامه بوصول الدين ومحافظته على الصلوات ظن في نفسه خيرا عظيما فالعقيدة تستشكل شرك الكلام مالك الحمد لله يدين عقيدة مسألة الجنجال له الحمد لله صلاة من صلاة وقال له خلاص الحمد لله سنت مشرك الله سنت ما يسدد الله أنا يكسر الشال اللوين النار ببادو يتفعلنا بقى أجنات بقى يا الله من مريا دين ما نتسجاد في سنتنا إذا تسبق يسمعنا الحمد لله سنت ما يسدد الله أنا ليه أنا قلت لنا هي حلال له حرام له أتذكر كل الله صلاة لنا أنا إنسان بيان تسجد الله ما يسدد سنت الله كان يكون مئة ولا مريض كان يكون يلبون يمي سرا لا والله عين سلف يحيي وانجله أنا قاوس من دايكته متنجك إنه ربها يا عبد الله منه وأنه بذلك قد حاز الإسلام كله وأن الجنة تنتظره في نهاية المطاف الدنيا تبالا هلو عبادة تبالا هلو أكاتتي مسلوات
ህይወቴ ሲያበቃና ሲያልቅ ጀነት እገባለሁ አላህ ይሰጠኛል አብሽር የሚል ይመስላል ونسي هذا المسكين مئات بل آلاف الذنوب والمعاصي بمتو بل بشوش متوتروا وانجلوا زنجتوا تاله التي يرتكبها صباحا ومساء طاعت ماتا يسراو ينبر يسراو وانجل رسال من غيبة حميد وبهتان تدفت أو نظرة إلى الحرام وإن حرام من ملكت أو شرب لحرام وإن حرام نجر مبلات النام بالذات أو حلق لحية وإن إن الملكت أو إسبال ثوب وإن لبس ما سرزم وإن موسى وما تبربر سوى مظلم مواشد يا لا أقباب سولا مفرد يتلايو بسرات وجلد يوم التي يستهين بها ولا يلقي لها بالا ويظن أنها لا تضره شيئا وهي التي قد تكون سببا لهلاكه وخسارته في الدنيا والآخرة وهو لا يشعر النزي منك أتشو وانجلوت تالو بتآما لقنياهون وانجلوت للوت صحبوت لاي للوت أمانوت لاي عرض بالدرج نورو ويميه بالنسب تنهون قديم فيه النزي قال يا درقوان تقبال الجيجي زقننا يندرون أسانسو زاري ملكتان يجي أسانسو ዛሬ የናቀው ይነቀንቃል እንደሚባለው ሁሉ ይህ የናቀው ወንጀል ነገ ለኪሳራ እንደሚዳረገው ይህ በትንሽ አይን ያየው ወንጀል አደጋ ሊሆንበት እንደሚችል አያውቅም لم يشعر قول النبي عليه الصلاة والسلام يا نبينا عليه الصلاة والسلام نذكر على السوالم يقول الرسول إياكم ومحقرات الذنوب إياكم ومحقرات الذنوب فإنها إذا اجتمعت على العبد أهلكت من إلى الرسول عليه الصلاة والسلام يمنا وانجلوت تتنككوا سوت يمين قاتشون وانجلوت وإن الناس يمثل قاتشون وانجلوت تتنككوا عندما بتاو የሚያጠቃህ ምትለቃው አካል ሊሆን ይችላል አንዳንዴ በጣም የሚያጠቃህ ትንሽ ቦታ መስጠው ነገር ትልቅ ሆኖ ቀን ይመጣና ግብ ይሰራል إياكم ومحقرات الذنوب يتناقوا وين يمناقوا وانجلوتن تدنقوا على الرسول عليه الصلاة والسلام النزيه يمناقوا وانجلوت يتسباسبوا تتراكموا يوالوا يدروا تتراكموا يمتنا سويه لقفات يدرقوا تلال الرسول عليه الصلاة والسلام نهيك عما يرتكبه البعض من كبائر وموبقات عندما يمني سراو تبابات بذف وانجلن سبحان الله زمت سراي تلال قبون السنة يبنان عقوق الوالدين ولا زوج لا يامطان سولا يقفلنا من اللي سرد كله وإن المرء لا يعجب والله أشد العجب من يوم اللي سبقهم وصلوا بالوسائل الجزء الرما في الجنة ألم يمل أولئك هذه الحياة الناس سوت سندويين هي أي سنة تحتهم يفلح ألم يسألوا أنفسهم رعفتهم براي أيكم ثم ماذا في النهاية انديه تدرقوا روتان جران لفتان يأكلوا وصرتان مترشوا من دون ماذا بعد كل هذه الشهوات والملذات تزير كاتنا نصلنا جربا من دنيانا ماذا بعد هذا اللهو والعبث تزيولوا تعوتنا زاكاتا جربا من دنيانا ماذا بعد هذه الحياة التافهة المملوءة بالمعاصي والمخالفات إذا قبا يما يبان بونجل يا الله أني ملتن يوم من مريابة بالأكفية ملا يهونوا بيوتها لأننا جربا من دنيا اللوستي هل غفل أولئك عما وراء ذلك إنه لمهون الذي سوت كذي جربا ألو النقل ذلك منه هل غفلوا عن الموت والحساب والقبر والصراط والنار والعذاب لمهون الذي سوت موت زنبتوا يهون الله فيك حساب زنبتوا يهون قبر زنبتوا يهون صراط لا يمقوم زنبتوا يهون أساس الناس تعلم يبانا والنقل زنبتوا يهون أهوال وأهوال بتعام أصفر الناس من بعد تستطيع مكبك بس ألم وأمور تشيب منها مفارق الولدان يلج يهدانات أنا تلقاني يمشر بثبت يوم يجعل الولدان شيبا هدان القان بشبت مثل لك البت من لا تقول الناس ولت وإن يتقول كفلت دانا بشبت يمور ربت كذي يالون أهوال رستو الناس انتتويهم ذهبت اللذات وبقيت السبعات عندهم ياركوهم يتعفطون ذروج يطفنا مززوا بالشيء قرال وانقضت الشهوات وأورثت الحسرات سميت يالكنا قلت بالتاورسل متاع قليل تنش مثلك مهلا كذا متعرشة من النوم ثم عذاب أليم كذا خماني كتابنا
وصراخ وعويل في دركات الجحيم كذابها لا جهنم نبتو متوهنا من تعطاك بجانب فهل من عاقل يعتبر ويتدبر ويعمل لما خلق له ويستعد لما أمامه هذا استوى يهنروك أبكى ميقستنا من مذكر ينوريهن أن يختنتنا من يحتوي الجنيهن يتفتربتن على ما لا لمزلتات والسنون منك عينوريهن كذاب على الله على من الزبد فالله لو عاش الفتى في عمره ألفا من الأعوام مالك أمره متلذذا فيها بكل نعيم متنعما فيها بنعمى عصره ما كان ذلك كله في أن يفي بمبيت أول ليلة في قبره فالله والله لو عاش الفتى في عمره من يوم كل ساب هوة يفلقون يأكل بنور ألفا من الأعوام بشي يقدروا عمتات بنور بالطاء نقرون هلو مقوطات أرسلوا كقطب سراولو متلذذا فيها بكل نعيم علم النبالو صدقه هلو يركا يتعطام بنور انفان بزمنو علم النبالو النقر هلو بمتكاكم دستنيا هنو بنور انفان يا هلو بكم يا هلو بشي يقدروا عمتات بأن يقدر مشت وسيم يخلفوا لي وتأكل ما يوكلم إن مثل هؤلاء المساكين الغافلين السادرين في غيهم عندنا زينة مسكينوች زنقوች بقمتهم ودهانا كمان ودفيت منهم يميقفوا قد أغلقت الحضارات الحديثة أعينهم زمناوي التكنولوجي زمناوي المروارات أمقروا تهلوا عيناتهم ووراتهم وألهتهم الحياة الدنيا عن حقائقهم ومالهم يدنيا هبت فكرنا كونوا عفنتاتشونا مجرشا يوتاتشا الزنقاتشا ولكنهم سوف يندمون أشد الندم برقتهم يتفتتالوا برتيون انتقد متشيقن إذا استمروا في غيهم ولهمهم بجعوتاتشو بطمتاتشو فكتلوا وعنادهم بقفاتشونا بامتاتشو فكتلوا ولم يفيقوا من غفلتهم وسباتهم ويتوبوا إلى ربهم وداع الله كالتملسوا ويولاتهم يقول تعالى عن مثل هؤلاء نزم بمحملكة الله بهلال ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون تواتشوا إلى الله تواتشوا بيعروا عنه تواتشوا يبلوا يتأكاكموا تسفان يشنقلاتشوا يزنقاتشوا فسوف يعلمون ما وقعتشوا يكرم أي دعهم يعيشوا كالأنعام عند انسسائهم هي مكرت بزوك الناس قاعد تتقاطع بلاتشون بكالوا يقتلوا عند انسسائهم ولا يهتمون إلا بالطعام والشراب واللباس والشهوات سنكت حساباتشو سنة نقب سنة مدد سنة لبس الناس اللي تتجاهون ألم يعني لكل مسلم أن يعلم حقيقة الحياة والغاية التي خلق من أجلها خلق ياندان مسلم تانيا يزين هيوت ونتانا يتفتربتن على ما ليستنتننا ليستوي لياك على الرسم من ليلة أما والله لو علم الأنام لما خلقوا لما غفلوا وناموا لقد خلقوا لما لو أبصرته عيون قلوبهم تاهوا وهاموا ممات ثم قبر ثم حشر وتوبيخ وأهوال عظام سويت لمن عند تفتروا بيقولوا بالتزناقنا بالتنجوا نبرين يتفتروا بس على ما هليناتشو يهليناتشو أين من ملكت بتشلنرو يواللونا قرأي قباتشو نبر من دنيا اللهم موت كذا قبر كذا متسبسب كذا متشد كذا كبابار يقولوا كفتوچالو أخي الحبيب يا من تسمعني قف قليلا مع هذه الكلمات وراجع نفسك وحاسبها وانظر كيف أنت في هذه الحياة ودي إيمان الناس الناس للموتين قوم بلا نسكي الناس أهم قدم كتبقى على نبات ويسير لنبات كلا نبات ثم نملس كليلا نجمو الله يطبق أن نمازنه
ቆም ብለን ራሳችንን መመርመር አለብን ሙሐሰባ ማድረግ አለብን እዚህ ህይወት ውስጥ እንዴት ነኝ የሚለውን መገምገም ያስፈልጋል هل أنت من أولئك اللاهين الغافلين أم لا كنذا تتزناجتنا شلا كالو الصوتنا ويسعد الله وهل أنت تسير في الطريق الصحيح الموصل إلى رضوان الله وجنته يا الله نبيتنا جنة يسكتلو يهونو من قد كفتنيا ومن قد يتواسكنون أم أنك تسير وفق رغباتك وشهواتك وإيش تدمو سميته أنه يقول في الله قوته أنه متكتلا انظر أخي في أي الطريقين تسير مسلم وأمان وندمي هوي لمهونو يتنياهم من قد يتندم التجواز راسهن عدبك عتم منا قوم بالهيات مسهن فإن المسألة والله خطيرة نقروا بدأما نقانوا وإن الأمر جد وليس بهزل نقروا قم نقرنوا قلنا في ذيل النم ولا أظن أن عندك شيء أغنى من نفسك فاحرص على نجاتها وفكاكها من النار ومن غضب الجبار أيها المسلم أيها المؤمن كنفسه يبلت أن تزند ود نقر يلم سلزه نجا لموقات نفسهن تاقل كاسات لما لاقك تاقل يهيالون قيتاك قطام تتنكك انظر أخي الحبيب كيف أنت مع أوامر الله وأوامر رسوله صلى الله عليه وسلم قم بالراسات كنا نقبل اسكزاري بزو نقر تمرنا اسكزاري بزو نقر سمتنا يالسمى سو يلم يالتمار سو يلم قن قم بلن الناس اسكزاري تمرنون سنتامت كوش بلن عيان سنتامت كوش بلن عجامتن من يحالون سران من يحالون كسرن قم بلن نقبل مراساتنا فيه يا الله نعمل تنيو تزازات ህይወታችንን ሁሉ ቆም ብለን ለሰከንድ ለደቂቃ እንኳን ወይም ለሰዓታት ቆም ብለን ሙራጃዓ እናድርገው ዛሬ እስቲ ምን ያህል የአላህን ትእዛዝ አክብሬያለሁ ምን ያህል ጥሻለሁ ብለን እናስበው والله ውጤቱ አብዛኛው ጊዜ የሚያሳዝን ሆኖ የምናገኘው إن الدين أخي الحبيب كل لا يتجزأ ود إيماننا الإسلام سنة ወንድሞች ሆይ ዲን ሁለንተናዊ ነው አይቆራረጥም አይከፋፈልም وإن الالتزام ببعض أمور الدين وترك الأمور الأخرى يعتبر استهتار بأوامر الله وتلاعب بها يتوسلوا يدين كفلوتن يزو يتوسلوا دمو مقال عندن طلو عندن أمان تلتل يهنياو يا الله الدين بالله بالله ما لانا يا الله الدين عندما سانس بكتر يسرع وهذا لا يليق بمسلم أبدا يهي لمن يوم مسلم أي كبر وقد نهى الله عن ذلك وتوعد من فعله بوعيد شديد الله عز وجل النجر كالكلوال اندهنة النجر أندن طلو أندن أنتلتلو بدي الله بل بتعجفال قال ربي فقال عز من قائل أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون هكذا يقول ربي وربك يا عبد الله هكذا يقول خالقي وخالقك يا عبد الله هكذا يقول الرحمن الجبار العزيز الغفار ماذا يقول أفتؤمنون ببعض الكتاب بمذهبتوا يتوسلون من منات عمنا وتكفرون ببعض يتوسلون تكلالاتهنا يتوسلون أن تقدرون من فلقم تلالاتهنا فما جزاء من يفعل ذلك منكم كنن سمع الذين يسرسوا من دو من دنو عندنا قربتشا إلى الله ويقولت قربتشا إلا خزي في الحياة الدنيا دنيا وسط وردتنا أفكار النبوالو دنيا وسط إني قتما وردتنا ويوم القيامة الله يبقى بثلاث يردون إلى أشد العذاب ودبرت قطعات من لسانه ودبرت قطعات من دقاء الدرب قال يا الله آيات سيدة من عليه وما الله بغافل عما تعملون يمتسر تنسراء الله يميزن قال الله أيها الإخوة ماذا نستفيد من التوحيد إن لم نستفيد به مراقبة الله የኛ ተውሂድ ማለት አላህ ያየኛል አላህ ይቆጣጠረኛል የሚለውን ነገር ካላሰባለን ምን ጥቅም አለው ይላል
هذا من آثار توحيد الله عز وجل وعظمة الله عز وجل الله كما أكبر كما لا تنقل عنده يهنا عنده كتينا إن المسلم الحق ونتنياه المسلم سلو ونتنياه حقيقة يهون مسلم سنة سوى الشكوت أقلته يتلاقي سيامي في متى يا أهل الحق فقدت آسي متى ما قبل كم نسانات نقر عنده من دونه أقلته وأننا مراد سلالنا فرحات الناس لا سلالنا أنا إن الزانين كالكم يوني كالتقينيو من الشارع البمارسنا لا نمهون هنا اللي أمدانه تنستهن ما درجه يا عبد الله ونتنيا مسلم مهون قديتات سنو يا عبد الله ونتنيا أهل السنة مهون قديتات سنو يا عبد الله ونتنيا سلفي مهون قديتات سنو هذا هو الإسلام النزيه ما لا تسلم لنا نتولي لا نقر يلون ليلا ترقم يلون ليلا ملك يلون يمهون قديتها اللبن يتفتر نبت على ما نزيه سنهون لذلك يقول الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون الاستقامة على هذا الدين الاستقامة على أوامر الله تبارك وتعالى يا الله أنت زاسا متفرقت بمثلاتنا الطلمانة لا من مسلتنا المسلم الحق وقته كله عبادة كل من عبادة والدين عنده ليس شعائر تعبدية فحسب دين ما يتسجد السزن يملكوت مكنة باندرا بالتالي يؤديها ثم يعيش بعد ذلك فيما بين الشعيرة والشعيرة بلا دين ولا عبادة دين مالت يهون دين مكنة هونوس يعدك وإن دين مالت يهون عبادة بالتامتو تنطبق وصلاة لا ينطبرقنا كذا بيقتلوا صلاة لا يسوي صلاة لا ينطبرقنا كذا ظهور لا بالتامين ينطبرق يدين أين أدلم يهون وقت لا بالتامين ينطبرقوا ليلا قريه تلبقوا بيقتلوا وقت سمتان ينطبرق أدلم يهون تنيا مسلمين فيأكل الحرام ويشرب الحرام حرامية بالله حرامية الدار حرامية سماء حرامية إياه حرامية سراء حرامية تنقراء إن من يفعل ذلك لم يفهم حقيقة الإسلام الذي يحمله وينتمي إليه يهني ما درد للسب أولاد يمشكمون يسلم الناس على وقعهم كبدة على وقعهم أنيك الزعبالي يقولون يحسبون الناس بكرابة فجر من دون أن تردهم مالتنا أخي الحبيب ودوا النمهي يا من تعصي الله إلى متى الغفلة الله لا يتامن أول دموي اسكمتشينا مثل الزنقاو اسكمتشينا من الزنقاو إلى متى هذا الإعراض عن الله اسكمتشينا يهنك على الله جل من لو ألم يعني لك أخي أن تصحو من غفلتك واندمي هوي كما الزنقات نسلك أدلمسك منه ألم يعني لهذا القلب القاسي أن يلين ويخشع لرب العالمين يهير الرسل فنا لا الله تزازاتنا لا الله من ملال يسلس على الرسل ألم يعني للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون يقول الله عز وجل ألم يعني للذين آمنوا أن الزال من السوج القرب من دي أن تخشع قلوبهم لذكر الله لباتشو لله ما استوشا لنسلس لقرآن لنسلس الدرس منه وما نزل من الحق لوردهم من تنيا من منا لباتشو لنزل من لنسلس القرب منه إلى الله ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل كذلك قدم من آفت النسة صوت العالمون الوثن ما الدرس منه فطال عليهم الأمد جزيو رزم باتشو كذابوا هذا من هنا لباسه ودرك إلى الله أعلنها أخي توبة صادقة وكن شجاعا مسلم دمي هاي هذاك لا ينبركم ونتنيا توبة بدفرة دفار هنا أو وزع الله وكن حقا عبدا لله تعالى ونتنيا الله باريانهم بزيها الدرامين وهل يكون الإنسان عبدا حقيقيا لله وهو متمرد عن مولاه أينما يوجه لا يأتي بخير لمهون وهل يكون الإنسان عبدا حقيقيا لله لمهونو بع الله لا يأمن آمسو ونسي الله باريانه بجلالنا ألم يعني لك أخي أن تسير في قافلة التائبين يتزرقاتوش قدانا قابره تواجوش كانوا قواتك فلد منه
هل أنت أقل منهم؟ أنت كالناس تنسى حاشاك ذلك من ما تنسى أنت ألا تريد ما يريدون ستتنيوتشو بحق رأيت أن السوت يفلقوا تفلق منه يا عبد الله هل هم في حاجة إلى ما عند الله من الثواب وأنت في غنى عنه الناس يا الله من داس فلقواتشو تائبوتشو أنت جنساس فلقي ترتون هل هم يخافون الله وأنت قوي لا تخافه الناس الله أن يفر وأنت تفرهم برتنهن ألا تريد الجنة يا أخي جنتنا تفلق من دمي هوي يا برقن علم يا ودنا علم يا يوندوتنا علم يا كذبانበት የማንወጣበት ዓለም ያ ተጠጣን ጥማት የሚባል ነገር ማይገጥመን ዓለም እንደፈለግን ምን በላው እንደፈለገው የምንጠጣው ኩሉ ወሽረቡ هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية ዱንያ ክፍተቷ ዓለም በክፍተቷ ጊዜ ውስጥ ባሳለፋችሁ ችግርና መከራ በታገሳችሁት ትግስት የተነሳ በደስታ ብሉ ጠጡ ለዘላለም የምንባርበት አገርን አንፈልግምን تخيل يا أخي النظر إلى وجه ربك الكريم في الجنة جنة وسط الله من ملكت يمي فترون يا جنة سو سميت استياسر وقم بله وتخيل أنك تصافح نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وتقبله وتجالس الأنبياء والصحابة في الجنة كنبي عليه الصلاة والسلام لا جنة لم تتجنن استياسره كصحابة والتنباء قال تعالى الله به لا جل في علاه ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا اللهم اجعلنا رفقاءهم يا رب العالمين اللهم اجعلنا منهم ومن رفقائهم يا رب العالمين اللهم من السنيا اسمع الشرط يا عبد الله شرط الندان ومن يطع الله والرسول اللهم ملك السنيا ومن يتعزز فأولئك النجسون مع الذين أنعم